اليوم غادي نشوفو كيفاش غادي نسجلو ان بودكاست اوديو اولا اون بيست اوديو باستعمال لوجيسيال Audacity. Le logiciel Audacity c'est un logiciel freeware et open source à la fois. يمكن لينا نتيليشارجيوه من الادريس ديالو فين هو. وخصنا باش نسجلو البودكاست ديالنا خصنا نكونو في اون شومبر اللي ما يكونش فيها صداع بزاف، ما يكونش فيها لو بروي باش ما ياثر ليناش على لونغوجيسترمون ديالنا. ثاني حاجه لو ماتيريال اللي غادي نسجلو منه ضروري يكون عندنا ان كاسك ميكروفون، لحقاش الميكروفون ديال البيسي كيجمع لو بروي ديال لونفيرونمون فين حنا كاينين. دونك اون فوا كنكونو درنا برونشينا الكاسك ديالنا في البيسي، ابري ما نبرونشيو لو كاسك ديالنا في البيسي كنديرو كلكو بوتي ريغلاج ملي كنلونسيو الاوداسيتي، لي ريغلاج اللي عندهم علاقه ب لو فوليوم ديال لونطري. دونك لو فوليوم ديال لونطري على حسب الا كان عندنا لونفيرونمون ما فيهش صداع بزاف كيمكن ليا نطلع لونفيرونمون ديال لونطري ديالي. الا كان عندي لونفيرونمون فيه صداع بزاف كنقص لو فوليوم ديال لونطري، ولكن دو بريفيرونس انه يكون في لي زونفيرون ديال 50 ما بين 50 حتى ل 60%. دونك اون فوا l'environnement d'entrée ديالي il est bien réglé، le microphone ديالي راه هذا هو لو ميكروفون جاك ديالي. هاد لي ريغلاج هادو هما نختارو دو كانو باش يكون عندنا اون بيست ستيريو. دونك لي ريغلاج هما ils sont faits. غادي نبداو لونجسترومون ديالنا، لو تكست ديالنا واجد. غادي نبداو لونجسترومون ديالنا باستعمال هاد لو بوطون ديال enregistrer. دونك اون فوا جو كليك sur le bouton enregistrer كيبدا لونجسترومون ديالي، كيبداو يبانو ليا واحد كيلكو بوند روج هنايا تيبانو ديال لونجسترومون اللي يكون عندهم علاقه بلونجسترومون. دونك لو تكست ديالي انا واجد، جو في enregistrer un texte à titre d'exemple وغادي نشوفو لي تريتمون qu'on pourrait faire après sur le texte qu'on va enregistrer. Le recyclage est un procédé de traitement des déchets. Et j'arrête mon enregistrement. Donc l'enregistrement ديالي هو هذا، فيه تقريبا 51 ثانيه، ولكنني ضروري كنديروا واحد القضيه هي على حسب شفتو قبل ما نحبس l'enregistrement سكت واحد شي شويه هاد لابارتي كامله وانا ساكت فيها. دونك غادي نشوفوا هاد لابارتي اللي ساكت فيها اش كتصلح، يا اما كنديرها في الاخر اولا كنديرها في لو ديبي. كنجي في الاول كنبقى ساكت واحد شي شويه عاد كندير l'enregistrement ديالي. علاش؟ غادي نشوفو من بعد علاش. دونك غادي نسمعوا حنايا l'enregistrement ديالنا كيفاش جا. Le recyclage est un procédé de traitement des déchets industriels ou ménagères qui permet de... Donc هو l'enregistrement ديالي. إلا سمعنا مزيان، إلا غادي نكونو تنسمعو حنا مزيان، غادي يكون دايما عندنا في l'enregistrement الصداع ضروري كيكون لو بروي. دونك باش نعرفو أنه كاين عندنا لو بروي غادي نشوف هاديك لابارتي اللي كنت ساكت فيها أنا ما سجلت حتى شي حاجة، غادي نمشيو نديرو لها ليفي وغادي نورماليزيوها. دونك اون فا لا نورماليزي، هي غادي نطلعو ليها لو بيك ديالها حتى لزيرو، غادي نصنتو ليها. دونك سمعنا راه كاين صداع، دونك غادي نانولي انا هاد لا نورماليزاسيون. دونك هذا هو الصداع اللي عندي هنايا. هاد الصداع غادي يمكن ليا نسمعو انا في لا بيست كامله. دونك جو في سيليكسيوني توت لا بيست وغادي نورماليزي هنايا هاد لا بيست ديالي كامله. دونك غادي نسمع انا شويه ان بتي باساج الوسط من لا بيست ديالي غادي يكون فيه هذاك الصداع de vie ou des résidus de fabrication. L'un des exemples. دونك نسمعوا واحد ان بتي سيفلي تيكون هذاك هو لو بروي اللي خصنا نحيدو. دونك باش نحيدو داك لو بروي تناخدو هذاك البتي باساج اللي سكتنا فيه اللي ما سجلنا فيه حتى شي حاجه واللي تسجلينا فيه حنا يلاه لو بروي. دونك تناخدو هذاك لو بتي باساج كنمشي لافي réduction de bruit prendre le profil. دونك واش ندير واخد لينا لو بروفيل هذا هو لو بروي. دونك هاد لو بروي شنو غادي يدير له هو غادي كامل غادي يحيد منه لو بروي ديالو. دونك كنسيليكسيوني لا بيست ديالي كامله كندير افي ريدكسيون دو بروي. هاد لي بارامتر ما عندنا ما نديرو بها كنديرو اوكي. دونك واش نسيدير تيحيد لي لو بروي. دونك لو بروي تحيد كامل. غادي نرجعو نسمعو هاد البتي باساج اللي كان عندنا في الاول ما بقاش فيه لو بروي، مشى في حالاتو حتى الهضره ديالنا ملي غنسمعوها. produire dans le cycle de production d'un produit مشات كامله. دونك حنا شنو درنا؟ درنا لونجسترومون ديالنا وحيدنا منه لو بروي. دونك من بعد ما درنا لونجسترومون
حيدنا لو باوي. دونك غادي يبقى لينا دابا الديكوباج والمونتاج على هاد لا بيست اوديو ديالنا ولا البودكاست ديالنا. دونك اول حاجه شنو غادي نديرو، غادي خصنا نحيدو هادوك الاول اللي لو سيلونس اللي عندنا في الاول ولو سيلونس اللي عندنا في الاخر. دونك باش كنحيدو لو سيلونس عندنا جوج ديال الطرق، نجرب الطريقه الاولى في الاول والطريقه الثانيه في الاخر. دونك جو كليك من الاول ولا يعني ما بغيت، وكنبقى اونفونسي البوطون غوش ديالي حتى كنوصل للوقيته اللي بغيت انا. دونك جو في لا ليكتور، كيكون عندي هنايا كو دو سيلونس. شنو غادي ندير له؟ دونك سوا جو كوب كاريمون، ou bien كنمشي édition, supprimer l'audio ou les marqueurs, supprimer et raccorder. Donc supprimer et raccorder نكليكي على برا باش نعاودو باش نشوف لينا الفرق. دونك عندنا هاد لا بيست الا سوبريميناها غيبقى لنا هذا كامل خاوي، اللي كنقولو سوبريمي اي راكوردي هاد الباساج كامل تيولي يرجع لبلاصتو لا سكوند زيرو. دونك édition supprimer et raccorder هو كيرجع لا سكوند زيرو. دونك كتبدا عندنا لا بيست ديالنا كتبدا عندنا من الاول. نفس القضيه غادي نديروها في الاخر، نمشيو حتى الاخير ديال لا بيست ديالنا داك لو سيلونس. من الاخر ديال لو سيلونس ديالنا اي كيسكون في جو سيليكسيون édition supprimer et raccorder. دونك هادي اللي درناها حنا في الاول ودرناها في الاخر كيمكن ليا نديرها في اي بلاصه في اي بيست اوديو. اي بيست اوديو بانت لي زايده وسط، سي جامي جي تيليشارجي واحد اون بيست اوديو يمكن لي نخدم بالتيليشارجمون بلوتو. اي بيست اوديو بانت لي زايده جو سيليكسيون كندير édition supprimer et raccorder. bien sûr انا جو با سوبريمي هاد الباساج هذا هو. دونك حنا شنو درنا هنا دابا؟ اون سوبريمي هاد لو باساج اوديو اللي كان عندنا في الاول واللي كان عندنا في الاخر باش ما يبقى ليناش داك لو سيلونس. من بعد ما شفنا كيفاش غنسوبريميو دابا كيلكو باساج اوديو، دابا غادي نخدمو شويه على لو مونتاج ديال بيست اوديو. دونك nous allons nous amuser à faire un petit montage de notre piste audio, mais parfois il se peut que vous ayez téléchargé واحد la piste audio وبغيتو تخدموا عليها. شنو كيوقع؟ كتلقاو بان ان باساج خصو يسبق الاخر، يعني دون لوردر اللي هما مسجلين فيه نتوما خصكم يكون عندكم دون ان اوتر اوردر. هادشي اللي غادي نديرو حنا. دونك غادي نبداو حنايا من la seconde 30 je crois، ولكن هادي ça demande واحد une petite préparation. دونك غادي نسمعو من la seconde 27 حتى الاخر، ومن بعد غادي نشوفو شنو هما les changements qu'on pourrait faire. Le recyclage a deux conséquences écologiques majeures. La réduction du volume des déchets et donc de la pollution qu'ils causeraient. Par exemple, certains matériaux mettent des décennies, voire des siècles pour se dégrader. La préservation des ressources naturelles, puisque la matière recyclée est utilisée à la place de celle qu'on aurait dû extraire. Donc, عندنا هنايا جوج ديال لي كوز ديال لو ريسيكلاج اللي كيكونوا مزيانين. شنو غادي نديرو حنا؟ غادي نقلبوا وحده مع الاخرى. دونك لا بروميير il commence في la seconde 37، la deuxième il commence في la seconde 42. دونك شنو غادي نديرو؟ لا دوزيام كوز غنردوها هي الاولى. دونك هذه اللي كي كومونس في la seconde 42. Donc je clique, je laisse la souris d'y enfoncer, je sélectionne, تمشي هنا عندي couper et raccorder. donc je coupe. غادي نمشي دابا غادي نديها ما بين la seconde 30 و la seconde 31. donc je clique ici في البلاصه فين غادي نجيبها je fais بهاد الايكون هذيا coller. donc غادي نعاود نسمع دابا l'ordre ديال لي كوز كيفاش كامل كيفاش ولا. Le recyclage a deux conséquences écologiques majeures. La préservation des ressources naturelles, puisque la matière recyclée est utilisée à la place de celle qu'on aurait dû extraire. La réduction du volume des déchets et donc de la pollution qu'ils causeraient. Par exemple, certains matériaux mettent des décennies, voire des siècles pour se dégrader. Donc je peux gagner une piste audio كانت عندي, je peux la mixer, je peux faire ce que je veux avec, car je peux parfois ne garder qu'un petit passage, ou bien je peux supprimer les passages extérieurs. Par exemple, أنا ما عندي الغرض إلا بهذا le petit passage هو هذا. Donc qu'est-ce que je fais? Je le sélectionne et كنمشي لهاد ليكون هدايا supprimer l'audio en dehors de la sélection, يعني اللي عندي كامل غادي يمشي في حالته, كتبقى لي يلاه هاد لا سيليكسيون بوحدها. ou bien كندير العكس. Donc je fais, j'annule هذه.
هاد لا سيليكسيون هي اللي بغيت نحيدها من لا بيست اوديو ديالي وتبقى لي لا بيست اوديو كامله. دونك كنكليكي على حداها كنخلي لا بيست اوديو وهذه اللي كيولي فيها لو سيلونس. من بعد ما سجلنا لا بيست اوديو ديالنا وقادين عليها كاع البارامتر مونتاج وكلشي، شنو غادي نديرو دابا بالبودكاست ديالي؟ غندير له ان فون ميوزيكال. الا بغيت ندير له ان فون ميوزيكال مزيان، ما بغيتش ندير له ان فون ميوزيكال ما نديرلوش، ماشي مشكل. دونك بور فيغ ان فون ميوزيكال خص يكون عندي ان فون ميوزيكال ديجا كاين، ميوزيك دوس ساكته. شنو كندير امبورتيها la piste audio. Donc qu'est-ce que je fais? Fichier et je fais importer. Qu'est-ce que j'importe? J'importe un audio. Donc je cherche le fond musical ديالي. انا جبت le fond musical ديالي، كنتسنى l'importation ديالو حتى تجي كامله. Donc une fois il est importé عندي هنايا بزاف ديال هذا فيه 45 ثانيه وهذا فيه تقريبا 4 ديال الدقائق. دونك شنو غادي ندير؟ كاع لا بارتي الثانيه اللي زايده عندي في الفون ميوزيكال غادي نسوبريميها. دونك جو في سوبريمي اي راكوردي. دونك تيبقى ليا كلشي هنايا عندي فيه 45 ثانيه. غادي نزيد نكبر واحد شي شويه لو زوم ديالي من هنا، هاد البلاصه ديال لو زوم افون باش تبان ليا كيف ما كانت في الاول عندي قبيله. دونك سي بون. انا عندي لي دو بيست اوديو كاينين مزيانين هنا، الاولى اللي فيها الهضره والثانيه اللي فيها لو فون ميوزيكال. باش ما يكونش عندي انا لو فون ميوزيكال اكثر من الهضره ديالي، دونك جو سيليكسيون هاد لا بيست ديالي وتنقص ليها الاوديو ديالها بزاف باش يولي عندي الاوديو ديالها ناقص، ما يبقاش عندي الاوديو زايد ما تاثرليش على الهضره ديالي. غادي تكون عندي ديك الساعه le résultat est le suivant. Le recyclage est un procédé de traitement des déchets industriels ou ménagères qui permet de réintroduire dans le cycle de production. Donc صافي كتولي عندي الهضره معها لو فون ميوزيكال ديالها. كتبقى ليا دابا اخر مرحله اللي هي نسجل l'enregistrement ديالي en format MP3. باش نسجلو en format MP3 donc je fais fichier كندير exporter. يا اما الا كنت باقي نعاود مازال نخدم على البروجي كنسجلو سو فورم ديال البروجي ديالي. غادي نسجلو البروجي في الفورما ديالو AUP. كنختار ليه سميه، يعني نسميه باغ اكزومبل السميه ديالي بودكاست، باش الا بغيت نبدل عليه شي مره اخرى شي حاجه كنسجلها. من بعد ما كيتسجل ليا البروجي هذا مازال نعاود ايديتي، كنجي كنكسبورتيها جيكسبورت. عندي بزاف ديال لي فورما اللي يمكن اكسبورتيهم. كنختار الفورما MP3. باش يمكن لك تاكسبورتي فورما MP3 خصك تيليشارجي واحد الكوديك لايم، غادي يطلبوا لك في اول مره غتمشي تقلب عليه من البيبليوتيك وتجيبو. انا عندي ديجا راه مسجل، دونك انا سميتو بودكاست غنسجلو هنايا فورما MP3. قال لي راه غادي يوليو عندك جوج ديال لي بيست اوديو كيعطينا كاع السميات ديالهم اللي بغينا ندخلهم. دونك ها هو غادي اكسبورتي لي لو فيشي ديالي الفورما ديالو اللي هي فورما MP3 اللي غادي يمكن ليا من بعد نقراه. دونك غادي نمشي هنايا لما ميوزيك، غادي نقلب على البودكاست ديالي اللي درت انا دابا. دونك هذا هو البودكاست ديالي، غادي نسمع البودكاست ديالي كيفاش داير. Le recyclage est un procédé de traitement des déchets industriels ou ménagères qui permet de réintroduire dans le cycle de. هكذا كنكون صايبت انا البودكاست ديالي.